نعرف ان انت باش تتكلم، مش lever la main نتاعك قدام وجهك، لا، ثم ورقة واحدة مكتوب عليها lever la main، والا تبعث لي conversation، converser، تكتب لي تقول لي راني باش نتكلم، ولا تحب تسال سؤال، تحط في ال converser وانا نقول، خاطر انا qui va animer la réunion، نقول راهو فلان سال السؤال هذا، d'accord؟ donc هذوما بالنسبة لل Skype. donc باش ما نبدأ حاجة ثانيه، dès que نبداو نتكلموا بالله الكل تسكروا ميكرواتكم، واللي يحب يتكلم ما ينساش باش يحل ال micro، d'accord؟ به، l'ordre du jour de la réunion، l'ordre du jour de la réunion فيه التكنولوجي اللي باش نستعملوها في ال championnat. la technologie تنقول لكم شكون اللي بها، العبد لله وصاحبي وشكري بن ميلاد هما اللي هي بال technologie، وال organisation كما العادة سي منير حمزاوي اللي هو président d'organisation، عمر باش تلهى بك tout ce qui est معناها saisie وكل شيء. les engagements نتاعكم bien sûr من بعد نحكيو فيهم كيفاش تبعثوهم، كيما العادة ما ثم حتى changement. تبقى الطريقة نتاع العمل، توا صاحبي ياخذ الكلمه، il va partager son écran ويوريكم كيفاش باش تقع العمليه. Bon، bien sûr je vous remercie beaucoup d'être معناها présents معنا واستخرتوا وقتكم في الليله، و voilà. donc باش نعطي الكلمة لسي سليم بوبكر رئيس الجامعة باش يفتتح الجلسه. Bien sûr انا كلمت على ال procédure برك. هاي سي سليم، خدم ميكروك وانا نجي. سليم بوبكر، انا حليت لك الميكرو، هاي ça va. هاكا سيدي، تسمعوا فيا توا؟ نسمعوا فيك. تسمعوا فيا؟ نسمعوا فيك سليم. هي التصوير كيويلي خليقتي وين؟ نخرج خليقتك انت باش تكبر. تسمعوا فيا ولا لا؟ انت نحاها، انت حط خليقتك، انت خدم. لا نحي، حل الكاميرا نتاعك، حل الكاميرا نشوفوك. حل الكاميرا نتاعك نحلها لك انا به، ولا انت تنجم تحلها من غادي، ولا الكاميرا مسكره عندك. انا نرى في الكاميرا نتاعك مسكره سليم، ما نجمش نحلها لك من هنا. لا ترى في informaticien باش نحل الكاميرا ونسكر الكاميرا ونعرف بطل الميكرو تاكتيفي، c'est bon. هاي يا c'est pas la peine، تو نشوفها من بعد. يا سيدي مرحبا بكم، bonne chance لهال nouvelle technologie اللي نستعملوا فيها. انا لتوا مانيش فاهم كيفاش تصير هالريقات بعد. قص عندك الانترنت يظهر لي. par في جربه كنا اللي فيه يتمرقع qui vont superviser معناها هذوما cette compétition. Les arbitres في ال présentation باش نوريهم les arbitres هما اللي باش يعملوا. Nos arbitres ils vont superviser. شكون فما les arbitres qui vont se déplacer pour قرقنا؟ Les arbitres qui vont se déplacer. اي. Il y a des arbitres qui vont se déplacer. اي، il y a des arbitres qui vont se déplacer. Ils vont se déplacer شو samedi matin، عاد samedi matin وعندنا واحد. Samedi matin. Les arbitres نتاعنا ils vont se déplacer le samedi matin. قداش ال arbitres؟ 4 arbitres vont se déplacer. هاكا عندك في ال présentation، كان قريت ال présentation هاكا موجود فيها برقه شكون ماشي والاخر شكون ماشي وانت ماشي. D'accord؟ D'accord. OK، متى بربي ساعة باش نذكركم. جربه بركة عندك انيس بن خضر. لا، pour ceux qui se déplacent pas، les arbitres، leur présence est la présence في l'assemblée تصير 10 نتاع الصباح، l'assemblée élective نهار السبت 13 10 نتاع الصباح في l'amphi نتاع ال société. دار الجامعات، معناها في دار الجامعات. Donc parce que بعثتكم faut pas que la salle soit vide. D'accord؟ Je vais leur dire à la fin. Assemblée générale. Hein؟ Ben d'accord, fini de parler. وين حل الكاميرا؟ وين حلموا الكلب الكاميرا هذه؟ خويا شنو نقول لك، ترى انا j'ai essayé d'ouvrir من عندي، انا ما نجمش نحلك انا من هنا، انت لازمك تحلها. هيك موجودة مشلط عليها انت كاميرا. لا حضروا الصلاة. امشي كاميرا، ثم كاميرا اللوطه تلقاها. ما تسمعوا فيه توا اسمه ولا قص عندي انا الواحد الانترنت عندي ça va pas. في عمري انا خارق العادة. Allez, bonne chance à tous. Ah, très bien, très bien. Maintenant, très bien. Maintenant, c'est très bien. Allez. Allez, ça c'est. Ben, ok, bye bye. Bye bye. Ok, bye bye. Bye bye. بسلامة. بديت فيني quitter. نشوفك quitter كيفاش. هذه الأخرى. Bon, je continue de mon côté. Alors, تسمعوا فيا, c'est bon. Maintenant, تسمعوا فيا أنا. صاحبي c'est bon. Alors, je cède la parole لصاحبي باش يفسر ال technologie que nous allons utiliser. Allez-y, صاحبي. C'est bon, تسمع فيا؟ تسمع فيا؟ الميكرو يخدم. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Bon, le championnat de Tunisie d'aviron en salle باش تصير ان شاء الله le 14 février 2020، باش تصير على 5 sites. Vu le Covid et فما منع تاع التنقل تاع بين الولايات وفما منع تاع تجمعات كثيرة. Donc حبينا نعملوا بال Time Team، mais Time Team c'est payant et très très cher. Donc فما باش نستعملوا une autre plateforme اللي هي Ergrace اللي تابعه ال Concept. مش صعيبه لكن تتطلب شوية تحضير قبل، وان شاء الله فما كلابات déjà نعرف اللي فما كلابات بداو يحضروا، وان شاء الله الكلابات الاخرين يحضروا رواحهم، وان شاء الله تتعدى ال compétition ساعة réussite للناس الكل، وان شاء الله الناس الكل تعمل des résultats باهيين فيهم كلابات ولا des athlètes. Bon, les sites باش نسمي جربه اجيم باش يمشي لهم سي انيس بن خضر arbitre. Juste, je corrige قرقنا صاحبي، je corrige pour قرقنا صاحبي، je corrige pour قرقنا، c'est صابر كتيش. واضح باهي. قرقنا باش يمشي لهم صابر قديش. سوسة نصلحوها هذيك رامي بن حميده، انا في عوض نصلح هذيك صلحتها بالغلط. باش تصير في ال club تاع سوسة باش ما يسالش. Donc تبرقه باش تصير في تبرقه باش يمشي لهم سمير كرايم. Lac de Tunis باش يلعبوا فيها les clubs تاع Grand Tunis الكل، ومعاهم غار الملح كان حضروا رواحهم. Bien sûr باش تكون arbitre ايناس حمامي présidente نتاع ال commission d'arbitrage arbitre international، وائل مرزوقي، بلال بالحاج ومن يونس. Bon, je passe توا directement les étapes. أول étape هو l'étape الأولانية، il faut installer l'application AirGrace. Déjà في l'application في ال présentation قدامكم فما les deux liens pour l'iPhone iPad ولا l'Android. بعد ما نستاليو l'application هذيا نمشيو نعملو création de compte. ال création de compte مش لل entraîneur بركة ولا لل club، ال création de compte باش تصير les athlètes اللي عندك الكل. Supposons ويحط club باش من بعد في l'affichage في ال live باش نتفرجوا في رواحنا في بعضنا، كل واحد يعرف l'athlète هذاك مانا club. OK، وهذه l'interface التصويره اللي قاعدين توا نوري فيها، هذه راهو l'application en réel. تجيك هكا l'application تمشي تعمل create un account. L'étape الثالثة c'est joindre la compétition. بعد ما عملنا ال compte فما الكود هذايا اللي هو مش باش يتبدل، اللي هو 720 986 join competition. C'est bon. الرابعة هي ال connexion avec application AirGrace تاع Concept تمشي. Donc رجلك ال case الاولانية PM 5 connexion سهلة على الاخر، تجي تعمل connect. كي تعمل connect ما تنساش تكتيفي البلوتوث تاع ال smartphone نتاعك، تجي لهنا تعمل connect، هو باش يبدا يلوج. message هذا، l'écran هذا اللي نحن مشطبين على كل بعد ما باش نزيد نفسر لهنا زيد connexion قبل ما نتعدى، تجي تنزل على ال PM 5، l'écran هذايا نتاع ال rythmomètre الناس الكل نعرفوه. تجي تنزل على connexion، في ال connexion باش يخرج لك un écran هكايا tentative de connexion. تجي لهنا في l'application هاكا Bluetooth connexion، تجي لهنا يخرج لك باللي هنا juste ثبتوا حاجة بركة اللي هو la même référence، مثلا triple توفى ب 0.55 كانت 0.55. On appuie connected، التليفون باش يولي connecté مع l'écran. donc وقتها في l'interface تاع l'organisation اللي باش ينظموا البناء كتب هذاك، يعني يكتب له OK connected، تخرج لك Tunisian Rowing Federation. هذه c'est la préparation. من اللحظة هذه ما عادش لازمك ما عادش تمس l'écran تاع l'ergomètre، تقعد تستنى l'organisateur هو اللي باش يعطيك les étapes الكل. donc l'organisateur شنو باش يعمل؟ كيما عملنا في ال time team، الناس اللي شاركت معنا في ال time team باش يستنى الناس الكل يكونيكتي ومن بعد يتعدى l'étape اللي بعدها. l'étape اللي بعدها هي la préparation à la course. لهنا راهو l'athlète ينجم يقعد يرامي على روحه ما يقلقش، juste بعد ما كونكتيت l'ergomètre l'athlète ينجم يعمل échauffement على روحه ما يقلقش. donc بعديك une fois l'organisateur selon l'avant-programme، selon l'engagement اللي عنده، شاف les athlètes الكل engagés موجودين، bien sûr فما وقت زاده باش نحترموه. le rameur لهنا يقف هاكا stop est prêt pour la compétition. بعديك باش نعطيو ال départ باش يخرج له في l'écran، راهو لازم يتبع l'écran تاع l'ergomètre مش يتبع التليفون، خاطر زاده في التليفون باش تخرج له. donc يتبع prêt، attention partez ولا attention partez. donc يتبع هذا. L'entraîneur en même temps كان على التليفون من الاول بكل فما live view، كي يخرج live view خرج له هكا الاسامي. هنا فما كاين فيصل زولا، alors كي باش نعملوا مثلا engagement فيه 20 باش يخرجوا 20 bateaux. لهنا les recommandations اللي باش نعطيوهم، اول حاجة راهو ال connexion internet لازم تكون stable بالنسبة للتليفون، اي تليفون تصور بال 4G تقعد stable. لهنا la création des comptes pour chaque athlète، ونعطيو exemple تاع username، تحط ال prénom et nom de l'athlète et son club، كيما لهنا مثلا ساره الزميلي école راهو لازمكم تعملوا ال mise à jour نتاع les écrans نتاعكم، sinon راهو ال logiciel يعني l'interface تاع Concept اللي هي على الانترنت موجودة اللي باش نخدموا بها ال compétition ما تكبتيهاش حتى كانك انت connecté. donc تدخل على Concept 2 تلقى utilité، logiciel اسمه utilité، تحط الكابل، تربط ال câble بال écran، تعمل ال mise à jour نتاعك. نتعداو ل l'étape ال recommandation الثانية. le jour de la course il est recommandé باش l'athlète يكونكتي على تليفون مثلا l'entraîneur، اذا l'entraîneur موجود يكونكتي. شنو باش يصير هو؟ مثلا لعب لعبه ساره الزمالي على نفس l'ergomètre باش يلعب ريان حفصة، bien sûr باش نعملوا déconnexion من ساره الزمالي، من compte ساره الزمالي باش نحطوا connexion ريان حفصة. هذه العملية راهو كيما قلت لكم ما تاخذش حتى 5 دقائق، يحط juste هو ال mot de passe تاعو ويكونكتي. bon كيما قلت لكم بكريكا il faut faire attention خاطر les athlètes ينجموا يكونكتيو بال smartphone نتاعهم، les jeunes توا يعرفوا اكثر منا les applications و les technologies هذوما. فما حاجة بركة، en cas de faux départ il faut vérifier la connexion entre l'Argo et l'application. شنو معناتها؟ Lancer le scan مرة اخرى، خاطر هو كي يعمل faux départ ال logiciel automatiquement باش يوقف ال course. كي باش يوقف ال course donc باش يعاود، باش تلقى روحك ماكش connecté، باش يكتب لك PM5 not connected. تمشي تعاود تكونكتي l'ergomètre مع l'écran اللي عندك. Donc وقتها تعاود تخرج OK l'organisateur ولا l'ordinateur، تخرج له OK وكا. Bien sûr كان قصت عليك ال connexion في ال compétition ولا فما صارت مشكلة ولا حاجه، تكمل ال compétition نتاعك. فما les arbitres، ils vont prendre les résultats manuellement en cas de problème. وفما راهو حتى concept توا عنده une base de données، نجم تدخل على اي ergomètre، juste تحط ال moniteur على اي ordinateur، تنجم تخرج les résultats اللي عملهم الكل هذيك. D'accord. Bon, l'avant-programme, normalement, فما on va لهنا. نجم نقول كلمة هنا صاحبي على l'avant-programme. Ok. Alors pour l'avant-programme, il sera envoyé au plus tard demain لل clubات الكل. L'avant-programme كما عملناه, hein, d'accord. Il n'y a que la réunion technique, on va essayer de faire une réunion technique par Zoom كما هكا. إذا كان هي 7:30 باش تعمل، نعملوها par Zoom. En plus, on va créer un groupe WhatsApp. مادامني نفكر أنا توا، خاطر en cas de problème وكما عملنا في ال time team، الناس الكل على الواتساب، l'entraîneur وال arbitre اللي باش يمشي غاديكا، اللي هما je rappelle انيس بن خضر في جربه، رامي في سوسه، وسمير كريم في تبرقه، وصابر قديش في قرقنه. يبداو هما عندهم في ال groupe واتساب وال responsable de chaque club والا l'entraîneur généralement de chaque club. Donc les 8 qui sont à distance والاخرين معانا زاد كذلك، اللي les clubs اللي باش يجيو يشاركوا في تونس عندهم، نعملوا groupe de WhatsApp باش كي تم litige ولا حاجة تتبعث لل organisateur اللي هو معانا منير وال direction technique، فهمتني، واللي شادين التكنولوجي صاحبي وشكري. نعمل هذوكم ال groupe واتساب والجماعة les parties prenantes الكل، باش كان ثم حاجة ولا ثم مشكل تبدا ال communication مع tous les arbitres نتاع الواحد. D'accord. Alors pour l'avant-programme باش يجيكم كيما عملناه. زدنا حاجة اخرى، كيما عملناه نفس ال système 2020، cadets، juniors و minimes و les catégories هذوك الكل. ثم واحد بعث لي commentaire باهي. Donc pour les programmes اللي عندنا، بالنسبة باش نزيدوا سنة les vétérans، les masters اللي bien sûr شاركوا في ال championnat du monde، و c'est une bonne chose. برشا ترشحوا عندنا في ال championnat du monde، ثمانية من l'équipe nationale وبرشا من ال clubات في الماستر ترشحوا. Donc في شاركوا في ال championnat du monde، c'est une bonne opportunité لهم هما. احنا حطينا les âges، احنا عندنا les âges في ال règlement نتاعنا، هذوكم les âges اللي باش يكونوا، لكن ما عندناش راهو pour la première expérience مش نعملوا poids lourd، poids léger، ça va être open pour les masters، رجال ونساء. Donc l'âge minimum يبدا من ال catégorie A 27 سنه، 36 سنة ou plus، 43 ans، ainsi de suite. نجموا من بعد نوضحوهم اكثر هذوك الاعمار نتاع ال masters. Je précise، بالنسبة للماستر راهو ماستر اللي شارك عام ناول في ال championnat de Tunisie ما ينجمش يكون السنة ماستر، راهو normalement يقعد عام. C'est toujours à discuter tout ça. Donc تعرفوا ال règlement اللي كيفاش يقع بالنسبة لل masters، d'accord. مش معناها السنة يشارك. Bon، de toute façon كي بيدخل الماستر من توا، كيما ناخذ exemple عبد الله يحب يشارك masters، je prends l'exemple de عبد الله، ما يبقى يشارك في ال catégorie نتاعو نتاع الماستر، ما عندناش poids lourd، poids léger، d'accord. هذوما باش يجيوكم اللي مثال 85 سنه، كان عندنا شكون 85 سنة ou plus، ça sera une bonne chose، d'accord. Donc حكاية ال licence زاد، خاطر تو بعثتهم لي remarque نتاع ايناس، لازم الناس الكل تجيب ال licence نتاعهم régla. وماذا بيكم دور لي تو هذا باش نخلي من بعد سي نصر الدين il intervient في حكاية نصر، حكاية ال licence. Mais انا après la présentation اللي عملها صاحبي، je n'ai rien à ajouter. مع زاد سي شكري qui va s'occuper de ça. Donc j'aimerais bien qu'on fasse un test event. ما نعرفش وقتاش يساعدكم نعملوا test event. معناها ماذا بينا نحن توا راهو اللي ما عندوش، احنا عندنا liste في اللي مع هذايا ما يخدم كان مع ال PM5. انا عندي liste في اللي ما عندهمش les PM5، les clubs عندنا liste فيهم. Donc les arbitres باش نبعثوا لكم les PM5 par voie par transporteur. ما نعرفش صاحبي اليوم شاف. وقالوا مناش كارتاج ينجم يبعثوا. نحكي لكم بالواحد بالواحد، لكن بعد نتعداو لسي فؤاد وعبد الله وبن عمر في قرقنه وسفيان في تبرقه، باش نقول لكم معناها كيفاش نبعثهم لكم هذوما les PM 5، باش نهار الجمعة au moins نعملوا un test. Bon، باش نبعث لكم par voie transporteur، كان عندكم حل اخر نبعثهم لكم واحد، وكي يجيو الموديل الحكام يجيبوهم معاهم، خاطر باش ناخذوهم من الماكينات اللي عندنا باش نجموا نخدموا بهم. اللي ما عندوش PM 5، d'accord، خاطر لازم عندكم ال PM 5، voilà. Bon، رامي كتب لي je pourrais passer à la fédération jeudi، c'est bon. Donc تو يتعدانا نعطيهم لهم، مش la fédération، تمشي الرياض خويا، كل واحد يمشي الرياض بن خضر يعطيكم، عند رياض بن خضر هم. تو نتفاهموا فيهم غدوه، دوك كلموني بالتليفون بالنسبة لل transport، ولا تو صاحبي ينسق معاكم، خاطر c'est lui qui s'occupe de ça. نهزوهم كيفاش باش نبعثوا لكم هال les PM 5. شنو اخر حبيت ناكد عليه باش ما ننساش؟ Donc ثم donc la licence، بربي يزيد تحكي معاكم نصر الدين. زاد اليوم سمعنا حكايتك ال mutation، donc ال mutation d'un club à un autre راهي فات، تسكرت، ما عادش ثم mutation le 31، هكا ولا سي نصر الدين؟ Le 31 d'après le règlement، donc ما عادش نجموا نعملوا ال mutation. به les arbitres زاد كذلك، je veux parler d'une chose importante. بربي نحن باش نخرجوا une bonne image de cette régate اللي صارت في سوسه، كل واحد باش يعمل مجهوده باش يعطينا une bonne image. نحن رانا اللي باش يمشيو غاديكا les arbitres، وانتم باش نخليوكم le choix كمنظمين في كل جهه، خاطر نحن bon عندنا نصر الدين qui va، il peut pas être dans les quatre، les cinq lieux، donc باش يصور في تونس، وفي تونس ثم اكثر عدد نتاع نوادي. احنا on veut faire une belle image، باش نبعث لكم banderole du championnat، يجيب معاه l'arbitre، يجيب معاه ال banderole، تعلقوا ال banderole، ونحبوا de belles images. شنو فيهم les belles images؟ فيهم ال côté، خاطر باش نهبطوهم على ال site web نتاعنا، فيهم ال côté le respect de Covid، على خاطر تو باش نتعدى نعمل présentation على الكوفيد، وفيهم زاده distancement والحكاية الكل، image حلوة باش تهبط في ال championnat. Donc انتم صوروا بالتليفونات نتاعكم وبعثوا لنا، on va sélectionner. يعني انا ما نجمش par exemple نصور athlète قاعد يرامي و l'entraîneur وراه يعيط عليهم ولابس، مش لابس الوحده، مش لابس الماسك نتاعو، مش لابس، d'accord؟ Donc ما نجمش نعدي هذيك، فهمتني؟ Donc ما نحيها التصويره. Donc هنا le respect doit être total. تبعثوا لنا تصاور باش نعديهم مع الناس الكل، نريقلوا امورنا بال résultats باش نهبطوه مع ال site web نتاعنا، d'accord؟ النقطة هذه راهو مهمه. وباش نتعدى، je vais maintenant partager mon écran باش نوريكم les mesures de Covid à prendre. دقيقة بركه، سامحوني. Bon, j'ai tout le monde maintenant devant moi, donc partager mon écran, comment je vais faire؟ Alors, Slim, bon, alors je vais aller sur mon. Bon, ما تشوفوا في l'écran نتاعي؟ لا، مازلت partager. Donc, je vais partager. Qu'est-ce que je vais voir؟ Voilà. Alors, ما عادش تشوفوا فيهم توا، c'est bon؟ C'est bon صاحبي؟ Alors, هذوما les mesures, les recommandations par la Fédération internationale, d'accord؟ C'était écrit en anglais que j'ai traduit en français. بربي, on doit vraiment les respecter. Hein. Annexe pour revenir sur les directives des régates. On a les mesures de la Covid affichées, les affiches d'information. Bon, هذوما تعرفوهم bien sûr، حكاية اليدين، حكاية المسان نتاع الواحد. حاولوا، bon, la procédure à faire, le mieux c'est de ne pas utiliser les mains ou de suite. Bon, نحن ما عندناش restauration، bon نحكيو على ال régate بصفة عامة. Bon, alors ال gel، بربي في كل utilisation نحاولوا ننظفوا الدنيا بالجيل وننظفوا l'ergomètre وننظفوا الدنيا كل، باش on sait jamais qu'est-ce qui se passe. ماذا بينا التصاور هذوما نشوفوهم احنا من كل club، ماذا بينا نشوفوهم désinfectés. انا بعثها لكم هذه، نطيحها PDF ونبعثها للناس الكل، d'accord؟ باش تقعد عندكم. Il faut désinfecter. Bon, هذا يحكي على l'ergomètre وعلى المساكل اللي يسخنوا عليهم. Bon, هذوما bon lavage des mains، هذوما des liens نتاع على ال Health Organization World، l'OMS هذيك، فهمتني؟ Donc نتاع les soins، معناها هذوما كلهم كي تكليك عليهم تلقاو les affiches اللي موزعين بصفة عامه، اللي وزعوا فيهم les posters نتاع كيفاش. Comment un bon lavage des mains, comment porter les masques, ainsi de suite. C'est intéressant à expliquer à vos athlètes. Bon, on doit, en tant que fédération, une commission médicale على راسها دنيا قوبة, elle insiste à ce que je partage ça. هذوما les recommandations de l'OMS, d'accord. Donc le lien هذاك تحلو تلقى ال poster directement. Donc voilà. Les mesures Covid, exemple de bonne pratique. Donc انا bon نحن لازم تراونا بالماسك زاد ما تراوناش زاد حال حليله هكاكا وبعاد ومريقله. Bon انا عامل plexi، هو plexiglas باش ما يقرب له حد. انا بالنسبة لل pesage عاملين كل واحد وحده. C'est dans un championnat d'Europe, je pense, voilà, je pense qui a été établi ولا حاجة asiatique. Pesage des athlètes كذلك بربي كي نصوروا ال pesage ماذا بينا ال pesage يبداو بعض على بعضهم، ثم distancement, c'est les arbitres qui vont régler ça. وهنا حكاية ال pesage لازم les arbitres ما نعرفش كيفاش نعملوا. بالنسبه لل pesage, est-ce que vous avez tous des balances؟ تنجموا تحضروا لنا des balances؟ سوسة وبرقه وجربه قرقنه، donc لازم يحضروا لنا ميزان باش نجموا نوزنوا به. Bon, ميزان plus ou moins مريقل باش نجموا نعملوا. ما تعرفوا les poids يدور لي 74 pour ne pas dire de bêtises. بالنسبة للبنات c'est 31 هكا 61 صاحبي. اي. 61 74, d'accord. Donc هذا هو. Bon, هنا تصويره تاع les postes نتاع juste باش تاخذوا فكرة عليهم. هكا ينظف كل شيء يتنظف، فهمت، بال désinfectant et ainsi de suite. Voilà الواحد. نرجع لل présentation نتاع صاحبي ونخليكم كان عندكم des questions ماذا بيا نسمعهم، d'accord. قبل نجم نقول حاجة قبل ما نتعداو les questions. رامي بعث لي قال لي merci pour la remarque. رامي بالله وقتها نعملوا connexion تاع l'ergomètre بال Bluetooth مع l'écran تاعنا، مع التليفون، مع l'application Ergzone Ergrace, il faut vérifier le numéro de série تاعنا. Il faut toujours vérifier le numéro de série. باش نرجع لل présentation لهنا، ما كان تشوفوا فيها ال présentation تاعي توا. لا توا لازمك انت تعمل، انا نخليك ت partager ولا كيفاش؟ هي بدا الحكاية توا نرجع. ها ما شنو قاعد تشوف؟ ما انا عندي. فيك انا توا، انا لازمني نعمل ن partager ك انت مرة اخرى. نقبلك كيفاش عملت باش خليتك ت partager؟ خاطر انا contrôler ك. لا لا، c'est bon, normalement c'est bon. Reprendre le partage. Ça va؟ Ah non, on ne te voit pas, cher ami. Bon, مش مشكل. هنا juste حبيت نقول لكم ال remarque هذه خاطر c'est très important. تنجم تغلط في ال numéro، يعني في ال référence تاع l'ergomètre. Par exemple عبد الله قاعد يلعب و connecté مش على la bonne machine، ما تخرجلناش راهو ال résultat نتاعك réel. Je prends exemple تاع عبد الله ولا je prends exemple مثلا طفل وطفله يلعبوا بحذا بعضهم في جات في l'avant-programme هكاك باش نلعبوا série مثلا في ال minimes بنات وولاد. Tu peux partager صاحبي توا، tu peux partager هاكا جاتك نتاعك. Allez-y. لحظة بركه. Tu partages توا. C'est bon. ياك عندي توا، انزل على هذيك يعني. تشوف فيها l'écran تاعي؟ هاي نشوف فيها، ما انت تعمل partager في PDF راك. هاي ما يسالش في واحدة PDF، ما عادش partager في الاخرى. هكا ça va؟ Non, مش مشكل، allez-y انت مشي. اي ça va, allez-y, c'est bon، مش مشكل. هذه ال remarque تاع رامي. لهنا juste لهنا il faut juste vérifier كيما كان تشوفوا لهنا 430 913 055، لازم la même référence pour que soit la على خاطر يخرجوا لك برشا، راهو يخرجوا لك برشا. كان عندك ثلاثة يخرجوا لك بعضهم. Bien sûr. كابتيهم ثلاثه. Donc باش كابتيهم هي ثلاثة باش ناخذوا le bon résultat تاع l'athlète هو بيدو، باش بعد يعمل هو effort بعد ما تخرج له ال résultat نتاعو غالطه. Voilà. Il faut vérifier ça, c'est très important. راهو كان تغلط في هذه راه ال résultat نتاعو الكل تغلط. Donc ديما كي تجيك tentative de connexion هنا حاول تاخذ ال référence الصحيحة لل ergomètre الصحيح. هذه ال remarque تاع رامي ونخلي لكم الكلمة لكم انتم كان عندكم اسئله. نصر الدين بربي تحبش تقول حاجة على حكاية الواحد؟ Allez-y. باهي، مرحبا بكم الناس الكل. C'est bon هكا مسموع؟ اي. Très bien. باهي، بالنسبة للإجازات، bon la plupart نتاع les clubs كانوا normalement حاضرين، مازال سوسة إن شاء الله يحضروا الليلة. قعدوا قرقنا عندي عندك؟ قرقنا لا ما حضروش، وهذاك قرقنا وينو؟ معانا هو توا قرقنا؟ قرقنا وغار الملح. غار الملح مش معانا توا، معانا قرقنا. قرقنا معنا، وينو قرقنا؟ ما ينجمش يتكلم يقول لنا شنو هي ال position نتاعو. بن عمر هنا يظهر لي، وينو بن عمر؟ ريتو انا سي زهير. معاكم. اي خويا، شو وينو الواحد نتاعك؟ تنجمش تقول لنا كيفاش تعمل في حكاية ال licence؟ والله اسف فيصل، ناس خليت عادل باش يحكي مع صاحبي. فما programme جديد انا وعادل عملناه، فهمتني؟ خاطر déjà ال filiation مازال ما عملناهاش احنا. ابي خويا، ما بعثوا لنا promesse على الاقل un écrit اللي انتم باش تعملوا l'affiliation. ايش معناها؟ ما فهمتش معناها، ما تماش معناها ال club مش موجود توا؟ ما باش تعمل filiation ب club جديد. Oh là là، donc احنا ما نبعثوش الراجل اللي يجي معاكم غاديك صابر هذا، مش لازم باعثينه عندنا احنا باش نبعثوا entraîneur arbitre لوين. Donc ما كومش باش تشاركوا معناها. كلمني حسين الصباح وكلمت عادل، قال لي راني اتصل بي صاحبي وقال لي نرجع له نفهمه الحكاية واحد وكل شيء، فهمتني؟ قلت له كيك مش تكلم صاحبي ولا خلينا نكلم سي فيصل؟ قال لي لا مريقل. بكريك قبل المغرب كلمته، قال لي والله ما اسمه ما فضيتش وما كلمتوش، فهمتني؟ انت ما عندكش ما عادش. Bon، خلي الحكاية دي نحكيو فيها غدوه يعني. سير. نحكوا فيها غدوه، غدوه. لا نحكيو فيها غدوه. OK، ما ثم حتى مشكل. OK، كملت. Bon، juste على من بعد تقعد حكاية ال paiement تاع الاجازات، راهو ان شاء الله d'ici ما نعرفش نهار الخميس يبداو les listes الكل حاضرين. Bon، فما normalement quelques clubs خذاو les listes نتاعهم حاضرين باش ما ينساوش الخلاص اللي مازال ما خلصش، خاطر بالطبيعة لو ما نجموا يلعبوا كان ما يبدا كل شيء payé واموره واضحه. وكهو normalement كهو. حكاية ال mutation حكيت فيها انت، هي معنا مريم déjà concernée، donc الله غالب في الوقت، donc ما عادش فما حتى حل. وكهو، واللي فما بالله عنده اوراق ناقصه راهو ما يفوتناش نهار الاربعاء باش يعني غدوه، فهمت؟ اللي بعثت لهم les remarques على الاوراق الناقصة كل شيء، غدوه يكملوهم plus tard معنا. كان تسمحوا كلكم بالله juste خدموا les caméras باش ناخذ تصويره écran كامل باش تقعد مسجله عندنا، d'accord؟ خدموا les caméras. Bon، entre-temps je rappelle une chose، يخدموا les caméras. Merci، merci محمد. ربي عندي question. صح، هي باش نعطيكم توا ال questionات، allez-y. خدموا les caméras هاي. Très bien، merci غازي. غازي راسي الكاميرا نتاعك. حسين الحاج كاميرا. صاحبي يا اخي، قلت فما كود نتاع ال compétition ذيك. هذاك الكود موجود في ال présentation، ما يتبدلش. اي، juste est-ce que فما كود زاد، كل rameur عنده كود يعني كي يحل ال compte نتاعو؟ Préparateur physique ما عنديش تصويرته. هو يا احمد، كي تعمل انت compte، شوف، هو راه ال compte مش لازم تعمل l'application، فما un lien تدخل على concept2.com، تمشي تعمل compte لل athlète نتاعك. Bien sûr كي باش تعمل compte لل athlète نتاعك باش يطلب عليك nom، prénom، nom d'utilisateur. ال nom d'utilisateur مهم برشا، هذاك هو اللي باش يخرج لنا على l'interface، هذاك اللي حاجتنا به. نحن حاجتنا به نحطوا مثلا كيما قلت لك عندك ريان حفصه، تعمل espace ولا point AC، هذاك من بعد مع هو باش تاخذ انت مع هو كي باش يعطيك ال compte باش تلقى l'identité نتاعك، ال ID، اسمه ال ID نتاع l'athlète. اي هذاك هذا. ال ID هذاك، ال ID هذاك ماذا بينا تبعثونا زاده في l'engagement، خاطر نحن كي ندخلوا ال ID automatiquement Concept باش يعرف l'athlète شكون. C'est plus facile de travailler avec l'ID خير ما نخدموا مع باللسان. نجم انا نكتب ريان حفصة مثلا deux S، وريان حفصة هو انت عملت له compte ب S واحده، فهمت؟ ال nom d'utilisateur كيما تحمل nom d'utilisateur في l'application، حاجتنا بال nom d'utilisateur تبعثونا هو بيدو باش نحن نعرفوه. Bien sûr راهو فما حاجة مهمة في ال logiciel هذا، في l'interface هذايا، le jour de compétition انت connectيت على ال Concept PM5، يخرج لي يقول لي راهو هذا connecté اما ماهوش محطوط في l'engagement. اذا انا غلطت في اسم ولا فما حاجة وهو réellement محطوط في l'engagement، نجم نزيدو بالوقت، ما فماش مشكله، فهمت؟ اي، يعني في l'engagement في بس كيما نقولوا قبل نحطوا numéro licence، تحطوا ال ID نتاعو، ال ID نتاعو. حط ال numéro، تحط انت، حط لي numéro licence نتاعك bien sûr وحط ال ID. يعني exemple، يعني معاها هذيك الكود نتاع l'athlète. ال code نتاع l'athlète، باش نحن في الخدمة اسهل لنا. واني قلت لك حتى كان راهو ان احنا غلطنا في اسم ولا حاجه، انت tu as réussi، يعني انت عملت connexion مع l'ergomètre قبل ال départ ب7 دقائق، l'ergomètre، l'interface نتاع Concept يقول لي مثلا، نعطيك exemple، احمد بن مصباح connecté مش موجود في ال liste de départ. نحط نعمل هكا، نزيدك سهلة على الاخر، تعمل ajouter liste de départ، تولي في ال liste de départ معاه. فهمتك، باهي باهي. شوف، هو نفس ال principe تاع Time Team، راه juste الاخر يخدم بال ordinateur، هذا يخدم بالتليفونات، على خاطر باش نقول حاجه، خاطر ال Concept يحب ياخذ اكثر base de données تاع nombre d'utilisateurs في العالم. بربي يا صاحبي، ثم حاجه، تو نحن في ال club غادي، انا اريد راهو جملة ال réseau ما فماش recouvrement جملة تاع الاريدو، فهمت؟ يعني يمشي ويقص، يمشي ويقص، وانت déjà. ال Flybox نتاعنا اريدو، ال Flybox. نحكي لك انا تليفوني 4G. 4G اريدو. ما نعرفش، ان شاء الله هو ما نعرفش في ال club كان يجي. احنا باش نعملوا بحذا الخيمة راهو في ال club، ردوا بالكم. باش نعملوا البرة. البرة باش نعملوا بحذا الخيمه، ورا ال tour d'arrivée، ورا ال tour d'arrivée، ها. قلت لك غادي اتعس وين الطيارات. غادي اتعس وين ال tour. Bon، على غالب وين ال tour ما نعرفش، تو نشوفوا، نحن نجربوا نهزوا غاديكا ونشوفوا وين ال tour، خاطر كان غاديكا عندنا غادي كان كنا حاطين الاريدو غاديكا بال l'antenne وقتها محمد العلمي حطوا. تو نشوفوا كيفاش نعملوا، احنا باش نجيبوا des ال Flybox، وانا باش نجيب Flybox اخر ونشوفوا كيفاش نخدموا ان شاء الله. توصلوا نحن باش نحطوا le maximum de téléphones غاديكا ونشوفوا كيفاش نخدموا بهم. Bon، test event نعملوه نهار الجمعه، تحبوا نبعث لكم ايميل فيه الحاضرين نهار الجمعة صاحبي؟ اي، ما نعرفش نهار الجمعة 10 كان ال club disponible. حاضرين. Est-ce que les clubs sont disponibles 10 كي تجيهم الواحد ولا يحبوا في العشيه؟ ما نعرفش عليهم. سوسة مكرم ما نعرفش يقرا، فما شكون سفيان نعرف. مكرم معانا، هو مكرم تو معانا في ال connexion. موجود موجود. باهي، d'accord، هو بن عبد القادر، OK. انا الصباح، ماذا بي الصباح. باهي، شوف معاهم، تو نبعثوا لهم احنا، نقول لهم الصباح نبعثوا لهم invitation، عبد الله والجماعه، ويجيبوا deux athlètes ونجربوا، d'accord؟ Oui. انا عندي deux. Allez-y allez-y allez-y. اول حاجة par rapport aux arbitres اللي باش يعملوا ال transport، peut-être qu'ils auront besoin d'une autorisation حاجة écrite من ال fédération، واللي هما ce sont des arbitres وفما معناها compétition pour pouvoir. كي يجيو نرجع ordre de mission، اي ordre de mission، كي يخدموا يمشيو الكرهبة. D'accord. ثاني حاجة، la deuxième remarque، si jamais la connexion معناها تطيح pendant la course. اذا كان ال connexion تطيح pendant la course، يعمل course donc هما يبعث لنا على الواتساب. شوف يا ناس، déjà قلت le point هذايا، les arbitres باش يمشيو لل club و les arbitres اللي في تونس عندهم هما هذه حاجة من الواحد، انه حتى كان صار مشكلة في ال connexion ولا تحت ال connexion ولا ما عادش l'ergomètre اللي هي لل serveur، donc ينجم يكمل l'athlète يلعب على روحه. بعد نحن ناخذ résultat manuel، ندخلوها في ال résultat، باش يصير traitement تاع résultat باش ندخلوها، يعرف ال classement نتاعو. Et en plus ال logiciel تاع ال Concept بعد كي تحط اي moniteur على الواحد راه يخرج لك ال résultat الكل، يعني يخرج لك شنو فما، اش عمل ال moniteur هذاك، اش عملوا عليه performance، فهمت؟ اي، pour que ça soit clair pour tout le monde معناها. يعني ما l'athlète رد بالك توقفوا، يعني في وسط compétition. اي voilà. Compétition ما توقفوش حتى كان ال connexion تاعك قص. Voilà، عاودتها juste pour que les arbitres، خاطر فما شكون جاي en retard peut-être، معناها des entraîneurs دخلوا en retard، معناها pour que ça soit clair pour tout le monde، donc توقفوا l'athlète حتى كان. Je résume l'application، سهلة على الاخر. شوف، تعمل compte les athlètes نتاعك، اول حاجة تعمل compte les athlètes نتاعك الكل. ثاني حاجة، le jour de compétition لازم عندك connexion في ال nombre d'ergomètres اللي عندك. مثلا كان عندك deux ergomètres، لازم عندك زوج تليفونات فيهم connexion stable. Tu connectes l'ergomètre مع التليفون كيما فما في ال présentation، ومن بعديك تستنى. Une fois tu es connecté، تقعد تستنى les instructions اللي باش يجيوك من عند l'organisateur، من عند ال serveur. يعني سهلة العمليه، مش معقدة برشا. هذيك هي. Bon، بعد l'affichage تنزل على overview، تلقى l'affichage، تشوف اولادك وين وكل شيء وين. امين، تفضل امين. نحن est-ce que nous sommes concernés بال test event ولا ال club militaire؟ لا لا لا، اجي نقول لك، انتم باش تجيو تعملوا الواحد نتاعكم عندنا في ال club. احنا تو في ال présentation كي عملها، كان خلطت انت في ال présentation واللي بعثناها لك في ال lac. اي خلطت. انتم تجيو لل club. لا لا لا، ما كنتش concernés. تحب تجي تحضر في 10 نتاع الصباح باش تفهم، ايجا. تحب تجي انت في 10 نتاع الصباح، ايجا. Les entraîneurs، ils sont conviés à venir. معناها les entraîneurs كلهم يجيو 10 غاديك باش يفهموا ال système. اما احنا باش نستعملوا تليفوناتنا، فهمت؟ توا يمكن نستحقوا التليفونات، نستعملوا. Oui. Sur l'application, est-ce que فما un nombre d'entrées يعني limité ولا يعني je veux dire انا بتليفوني نجم les athlètes نتاعي الكل على l'application في تليفوني انا؟ شوف. يعني نعمل les comptes نتاع les athlètes. كيما الفيسبوك déconnecté. فهمت كيفاش؟ يعني نفسر لك، الفيسبوك كي تبدا عندك l'application فيسبوك في تليفونك، تحط compte، connecté بيه، déconnecter ال compte هذاك، تحط compte اخر، connecté بيه. Exactement le même principe. اي، قال فما nombre d'entrées limité، فهمت؟ لا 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 لا، nombre d'entrées illimité. Juste انت au moment d'échauffement، وقتها هو قاعد يسخن، il vaut mieux l'entraîneur qui fait ça. ونعرف فما des entraîneurs يعطيهم الصحة، نعرف بداو يبعثوا لنا راهو في les comptes تاع les athlètes نتاعهم و déjà كملوهم الاخرين. ايميل نبعث لكم ال compte يعني. انت باش ما تعبش روحك، شو j'ai un petit conseil للناس الكل، باش ما تعبش روحك، اعمل le même mot de passe pour tous les athlètes، juste بدل ال username. صاحبي، بربي يفسر لهم حكاية هما باش يبعثوا لنا الاسم و l'identité، يحط لنا في tableau Excel ولا يبعثوا لنا capture d'écran، نخدموا رواحنا. انت يا مين كي تعمل compte، قداش من athlète باش تشارك مثلا؟ Une trentaine، disons. باهي. Trentaine. امشي قول، كمل سي فيصل. انت كي باش تعمل trentaine في tableau Excel، باش تعمل tableau Excel فيه nom و identité. خلينا بال licence، ال licence حاجة اخرى هذيك. تحط لنا الاسم نتاع l'athlète، فهمتني؟ ايمن الريابي، بجنبه identité ID 5342. احنا باش ندخلوها في ال système، تخرج لك انت بعد في ال smartphone نتاعك في l'application بيد هذيك. احنا كي ناخذوها نوليو نعرفوك. اما كده كان ما تعطيناش الاسامي و l'identité ما نعملوا شيء. 30 athlètes، تحط اساميهم 30 athlètes، à part l'engagement اللي باش تعملوا، l'engagement اللي باش تعملوا، خاطر les fiches d'engagement اللي باش نبعثوهم لكم اللي تستعملوا فيهم ما فيهمش l'identité، ما نجموش نزيدوا مرة اخرى identité. اما انتم تعملوا له ايميل وحده، كل club يعملنا ايميل، كلهم على بكرة ابيهم، كلهم اللي جايين لتونس ولا من الكلهم يبعثوا لنا ايميل، يحطوا لنا مثال فيصل سولا ID هذيك بجنبها. احنا من بعد نعملوا ال saisie كلهم، نعملوا ال saisie نتاع، تسمعوا فيا؟ ما نتاع 30، نتاع 300، 400 athlètes، نحطهم يخرجوا في التليفونات الكل راهو من بعد هكا، ولا يا صاحبي؟ اي، يخرجوا، يعمل ال compétition كي ت connecter انت وانت موجود فيها ال compétition باش تلقاها. باش تلقاها. باش تلقى race مثلا men's skiff، مثلا باش تلقى men's skiff. احنا من بعد كي تعمل l'engagement نتاعك انت، احنا نعملوا men's skiff مثال، نحطوا فيه الاسم و l'identité. اذا كان ما عندناش الاسم و l'identité ما يخرج لناش. يعني في ال men's skiff فما صاحبي وفما امين وفما رامي وفما احمد ومحمد وعبد الله، باش تلقاهم قدامك هذوكم في l'application من اللوطه باش تلقاهم. يعني هو يعمل ال téléchargement نتاع ال nombre de، يعني ال start list، هاي الكلمة اللي نلوج عليها، start list، باش تشوفها في l'application نتاعك dès que تعمل connexion بال compte نتاعك، فهمت مينا؟ اذا انت باش تلعب men's skiff، l'athlète اللي باش يلعب مثلا cadet، dès que باش تحط انت باش تعمل له connexion. تعمل view race، كي تعمل view race تلقاه. ترى مش ترى ال cadets اللي باش يلعبوا معاه الكل. يعني شوف. يعني اللي عنده l'application، اللي يدخل، اللي عنده l'identifiant تاع ال compétition تاعنا، هو في امريكا، d'accord، وعنده l'identifiant تاع ال compétition تاعنا اللي هو TRF، هذيك Tunisian Rowing Federation، وقت l'identifiant اللي حاطينها من الاول، يتفرج في الكورسات الكل، راه يتفرج فيهم view live، يشوفهم direct، فهمت؟ و déjà وفما demande جات من عند ناميبيا، الطفلة تاع ناميبيا اللي qualifiée Jeux Olympiques تحب تلعب في ال compétition، وفما demande من عند لبنان، البارح كلموني، يحبوا يلعبوا زاده quelques، يحبوا يدخلوا. يدخلوا، احنا ما يقلقناش، راهو نحطوهم، ما يقلقوناش، خليهم، مش مشكل. يدخلوا invités donc. العملية يدخلوا معنا invités، فهمت؟ هذاك l'avantage نتاعها l'application، une fois مشيناها وفهمناها، je pense que bon، هي توا gratuite، c'est bien، اما توا Time Team راهو بعثت لكم انا déjà email، طلب علينا 1200 اورو باش نجموا نعملوا ب système سهل، اسهل من هكا. Time Team bon ب 4 ملايين quand même، معناها باش يعملنا compétition بنص النهار، فهمتني؟ donc ça coûte quand même. هنا bon، donc ما تنساوش بال test event تو عملوا الوحدين تو نفهموا. المهم بالنسبة لنا احنا ك fédération، les engagements تاعهم كيما العاده، ما نعملش حسان، يبعثوهم لحسان. حسان، تسمع فيا حسان؟ تسمع فيك سويسري. les engagements يبعثوهم لك انت، هكا ولا؟ اي. les engagements تبعثوهم للحسان، وتبعثوا كمان كان تحبوا l'identifiant نتاعكم ابعثوه لحسان، ما يسالش، وتو نحن بعد ولا للصحبي، اما ابعثوا لحد باش تبدا عندنا الواحد. ال vaut mieux يبعثوا لحسان. ديما عندنا واحد بركة référence admin@TRF، هكا ولا؟ الحسان هو بعث يعديهم لنا. تو حسان يبعثهم لنا، d'accord. كل واحد، كلكم تبعثوا لحسان كيما حطينا غاديكا في ال présentation، حطينا حسان. ال présentation حطينا ال tableau Excel اللي باش يعملوه بال ID انت وانا. ما يسالش، ما يسالش. ابعثوا les engagements. pas de problème، je préfère ال tableau وال ID تبعثوا لي انا ولصاحبي باش نخدموه direct، خاطر هذاك هو اللي باش يتعبنا، فهمتني؟ المهم ما تحطولناش n'importe qui، حطونا كان l'essentiel. نحب نتكلم على حكاية كي نكملوا compétition كيفاش نعطيو les médailles. Bon, y a pas de médailles malheureusement، mais باش نعطيو des diplômes كيما عملوا في ال championnat d'Afrique، باش نعطيو ديبلوم باسم ال fédération، نحط له الوقت نتاعو، واذا كان عمل record نحط ال record. Ça va être un peu fatigant بالنسبة لنا احنا باش نشوفوا شكون عمل record. نحط له الوقت نتاعو وال catégorie ونعطيو ال classement ونعطيو المنح كيما العاده، كيما عملنا ولا عملنا المنح. المنح يهديكم سنة، راهو l'audit اللي عندنا على ال fédération واضحه، تقول لك المنح تعمل بال transfert، يعني يلزمنا نعملوا transfert. تو نشوفوا بالنسبة لل mineurs transfert bancaire لل club، بالنسبة لل mineurs نعملوا له transfert، بالنسبة لل majeurs يعطينا ال RIB نتاعو، كان عنده RIB نصبوا له. و c'est à vous de décider les clubs، نخليكم انتوما décision ولا fédération. يعني اللي باش ياخذ première place، deuxième place، troisième place، كيما العادة المنح ما ينصبوهم للكلوبات وهم يوزعوهم ويعطيونا تابلو في الجماعة اللي صحوا عليهم، ما هو مفهومه؟ والكلوبات اللي باش تاخذ الفلوس كذلك زاد، اللي باش تاخذ كيما عملناهم ما نبدلوهاش. منيا ونيس، توا منيا ونيس كي دخلت معنا. Bon، donc voilà، هذايا بالنسبة للمنح، خاطر je dois le rappeler. Donc المنح باش تقع، je le dis une deuxième fois، باش تعمل par transfert bancaire على الكلوبات، وبعد اسبوعين شوية باش نحضروا les diplômes مع نصر الدين، تو نعملوا كيفاش نعمل لكم ديبلوم في عوض médaille، نبعثوا الاول والثاني والثالث والوقت. Bon، الكل باش نبعث لهم الوقت، c'est un peu fatigant بالنسبة لنا، mais نحن باش نعطيو للاول والثاني diplôme première place، deuxième place و troisième place، بالوقت وبال كان ثم record. اهلا وسهلا ولد صاحبي. عندي question. Donc voilà pour je vous laisse، si vous avez des questions، allez-y، allez-y مريم، allez-y. مريم. اي. اه oui، parfait. تو احنا le jour نتاع ال compétition on va être présent في ال lac، في ال club، voilà. انا je vais par exemple je vais être présente غاديك، انا je dois installer l'application sur mon smartphone و je dois créer les comptes pour tous les athlètes نتاعنا، هكا ولا؟ Oui. و à chaque tour, à chaque compétition de notre athlète, et je dois me reconnecter. Non, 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 non. احنا باش نخليه كل smartphone مع الوحدة نتاعو. لا لا، اذا كان استحقينا له smartphone ناخذ لك، احنا باش نحطوا smartphone ات نتاعنا. باهي، وكي يبدا عندي par exemple deux athlètes dans une même course؟ معناها اي كل واحد باش يخرج في بلاصه، كل واحد باش يركب فوق ordinateur، باش يقعد فوق ال ergomètre. كان عنده هو بلاصته في ال course هذيك. احنا عندنا مثال 8 ergomètres، كان هما 9 في ال club، نعملوا course اخرى. شنو فهمت؟ هي سؤالها bon c'est bon ذولي فهمت صاحبي. allez-y كان عندك حاجة اخرى. ليه؟ خاطر هي قالت كان عندي زوز في نفس ال club يلعبوا فرد وقت، وانت عندك smartphone واحد. هذاك هو. ليه عندنا ال smartphone وعندنا ال connexion، نجموا ناخذوا من عندك انت ال mot de passe تاع ال athlète وال athlète. بعثته لنا وفيه، هي بعثته لنا من قبل يا سي صاحبي، لازم تبعثوا لنا من قبل. اي نعم. يعني حاجتكم كان بال identifiant finalement. صحيح. ما تجيبش مش بتليفوني انا، فهمتك c'est bon. هذاك علاش بتجيبوا تليفونك كان استحقينا ناخذوه. جيب تليفونك ما بالكش يستحقوه. ما chargé، ما تجيبوش فارغ، فهمتني؟ اللي باش يحضروا معك كلاباتهم bien sûr لازمهم يبدا عندهم. نحن اش قلنا؟ اول حاجة assurer la connexion، donc لازم تبدا عندك connexion في تليفونك وتجي نهار ال compétition. كان تحتاج smartphone اخر باش تلعب به athlète اخر جاك فرد série، on est disponible بحذاك. فما برشا تليفونات بحذاك نجم تستعملهم. هذا juste اللي في تونس صاحبي، ما في les autres sites كل واحد عنده معناها c'est les entraîneurs اللي يبدا عنده تليفون. اي bien sûr les entraîneurs équiper اي هو اللي les entraîneurs ils doivent équiper leur واحد. كل تبرقه مثال عنده 4 ergomètres مثال، يحط 4 smartphones مشارجين. بربي اليوم منير عمل ال remarque، منير حمزاوي ذكرني، شارجيو les téléphones، ما هو ال télécom هو شارجيو مش بال 4G، هذاك ال 4G base، اما شارجيه بال électricité. حضر جيب معك chargeur ك. اي جيب chargeur ك ودني الكل ما تنساش، جيب chargeur ك وجيب ال 4G نتاعك صبو club ك s'occupe de ça et on verra de toute façon، ما ثماش مشكل. Bon, je pense que si vous avez des questions, شكري ما قلتش معلومة برا. يا عبد الله عندنا ال partition تاع les athlètes احنا الابعاد. يعني مثلا انا عندي deux ergos باش نكونكتيهم، يلزم يلعبوا maximum deux athlètes عندي في كورسه واحدة. علاش deux ergos انت عندك؟ عندك ثلاثة ولا؟ الاخرين السي ما نعرفش نمشي عليهم ولا l'ancien الاولين هذوك. اللوحة البنات نتاعو لوحة. هاي donc عندك ثلاثة انت تو. عندي زوز ال D. خلاص عبد الرحمن بيجيبوا لك PM 5، باش نبعثوا لك PM 5 باش يوليو عندك. اي تركب عليها على اللوحة. لا مش على اللوحة، ثالثة لوح هي. هما ثلاثة لوح، عندي زوز برك. ليش تخدم ما ليش تخدم؟ مش نفس الفيشه يعني. هيك علاش سالت عليها سي صاحبي المرة اللي فاتت، قلت لك بالي ما تمشيش، انا مش نفس الفيشه. مش نفس الفيشه ما تمشيش، عندك زوز انت صار زوز D، معناها تولي التقسيم تاع les athlètes. هذا عندك من athlètes باش تلعب عندنا والله في ال quarantaine. لا لازم نشوفوا مع انيس ينجمش يهز معاه بالتالي وكاو ergo نبعثوها. اذا الكرهبه اللي باش نهزها فيها المال كبير نهز، ما عنديش مشكل. اي تو نشوفوا كاو نهزوا ergo ergo نتصور باهي تو نلقاو حل في ال ergo معاك انت برك. برقه قداش عندك من ergo مريقلين؟ برقه سفيان عنده واحدة PM 5 وثلاثة ثلاثة حاجته بثلاثة PM 5 هكا ولا وش اسمه وشكون اخر عندنا؟ وسوسه زوز. بالنسبة لسوسه عندنا راهو زوز، اما حالتهم معناتها ما تعرفش وقتاش طيحك panne، راهو معناتها ماهمش état parfait. فهمني ما فهمتكش. يعني كيفاش باش تعمل؟ معناتها من المستحسن كان تبعثونا ergo اخرى معاه. كيفاش نبعثوها؟ احنا تو باش نبعثوا واحدة نجيبها في كرهبه كان عنده بلاصة هو في كرهبه باش يحط زوز impossible. فهمت؟ مكرم بالله سؤال سامحني، سؤال تحكي على l'écran يطيحك en panne ولا الماكينة كماكينه بيدها؟ الماكينة en général، خاطر l'écran راه باش نبعثوا لك écran. اي فهمتك في حكاية l'écran، اما الماكينة راهو المشكلة في الماكينة تنجم تطيحك panne، معناتها ماهيش مريقله. تحكي على الطنبور نتاع الهواء وال manette يعني. اي surtout ال manette والسلسله، déjà احنا شادينها معناتها ال vis اللي شادد هذاك تقطع قداش مرة. عندكم شكون يجيبها لنا خلينا نصلحوها ونعطيوك واحدة اخرى في الجمعة هذه. نشوفوا كيفاش. اما باش نعطيك انا ergomètre ما نجمش، تجي تهز واحدة وتراجع الاخرى وكاو تجيب لي الاخرى وتهز هذيك هكا occasion. خلي مع سي فؤاد يلقى شي حل. باهي d'accord هز واحدة باهي نشوفوا كيفاش PM 5 وجيب لنا الاخرى القديمة. ونعطيك par la même occasion الراس الاخر وبعد يجي يهزوا ال arbitre. ما حقا انت رامي، انت مشكلة رامي باش يتعدى غدوه يهزوا، كان رامي ينجم ما نجمش يهز رامي. شو جيبوا لنا الاخرى وتهزوا واحدة باش نربحوا الوقت. D'accord OK. D'accord. انت توا حاجتك ب PM 5 ب moniteur PM 5. حاجتي بزوز PM ولا l'ergo هذيك. يعني عندي deux ergos. Les deux PM 5 ما يخدموش، ما عندكش PM 5 فيهم زوز. هذوما اللي عملت بهم ال time team المرة اللي فاتت ولا؟ اي المرة اللي فاتت عملنا يخدم ال PM 3. اي عملنا بزوز، اما راهو شطر النهار خدمنا بواحدة برك معناتها، فهمتها؟ باهي OK. هو حاجته صاحبي بزوز PM 5. فهمت؟ هو قال لك les ergos عنده زوز. هاي واحدة يعني كي خدموا المرة اللي فاتت خدموا شطر النهار بواحدة، واحدة تكسرت تحت. اي شنو هي الزوز شنو اللي فيهم؟ زوز PM 5 déjà زوز ماهوش PM 5. باهي donc حاجته deux moniteurs PM 5 و ergomètre اخرى. توا بعث لنا ال ergomètre المهلوكه باش نعطيوه لك بال PM 5، وكي يجي غدوه رامي باش نعطيوه deux PM 5 باش يرجعهم لنا من بعد يجيبهم لنا هو. OK نتكلم عن ال moniteur، نعطيوه deux moniteurs PM 5، وكان سي فؤاد يلقى حل باش يجي يهز يجيب ال ergomètre ويهز ال ergomètre، c'est l'occasion باش يهزها ويتعاملوا بها ال compétition نتاعك. ان شاء الله اذا كان وتاتون اي bon شوفوا حل، واحد يجي يهز يدبروا partenaire هزوه هزوه ورجعوا هكا. تاخذوا ورقة معاكم، ما تنساش باش تهزوا ورقة خاطر يشدوكم في ثنيه الديوانه يقول لك هذيك عندك فاتورة عندك درا شنو الدنيا. عملوا فيها ورقة معاكم اللي هي نتاعكم ال club، خاطر راهو في خاطر في ال front فك ال péage ثم الديوانه قاعدة تعمل في ال contrôle على السلعة منين هذه ومنين جبتها ودرا شنو كان. به بربي بربي فيصل لحظة، فيصل لحظة. ثم remarque très importante concernant ال PM 5 المونتاج نتاعها، راهو les ergomètres كلها مش كيف كيف، معناها اللي باش يركب ال PM 5 يحاول بالسياسة يحل وما يتقواش عليها facilement تتكسر. مش معناها حتى كامل ال niveau، معناها في ال fixation ال niveau نتاع ال vis ال moniteur فين يركب في ال ergomètre؟ ال connecteur ال vis ال connecteur l'axe يشد فيه ال moniteur مع ال ergomètre. ال vis écrou تحكي على ال vis écrou البولون. ولا مش كيف كيف، ثم وحود يدخلوا رامي ما ورامي وعبد الله وجماعه الكل، معناها تردوا بالكم برشا مش قابل مش فرق يتكسروا، معناها يسيسها البولونه، يسيسها بشوية يسيسها ولا يحاول. نحن البولونه نعطيه بولونه كاملة، نعطيه بالبولونه ليه هي فيها البولونه نتاعها ال ergomètre بقى، خاطر مش كيف كيف راهو ثم ال système T و C يظل ثم petite différence، فهمت؟ juste في ال fixation يحاول يركحها وكا ما يتقويش عليها، فهمت؟ واضح. بربي سامحني حاجة اخرى، رياض بن خضر allez-y. ال PM 5 بلاصة الفيشه نتاعها جويده، فما des ergos عطيناهم عاملين مبدلين لهم فيشاتهم خشان ينجموا ما يركبوش، يثبتوا في الفيشه قبل. معناها فهمت الفيشه اللي تركب في ال afficheur، فيشه jack، الفيشه jack، الفيشه صغيرة نتاع ال PM 5 صغيرة، فما des ergos مبدلين لهم فيشات اخشن تنجم ما تدخلش. déjà انا صارت لي في ال club، صارت لي هما يسبقون عليهم كيفاش الفيشات، يشوف الخيوط الفيشات شنو هما اللي راكبين عندهم. اي وقتاش نعملوا نحن؟ يمشي يشري فيشات ويقص ويعمل ولا كيفاش؟ فهمت؟ ما نعرفش، نشوفوا كيفاش. الفيشه مش موجودة برشا راهي قليله. Surtout les ergos، surtout les ergos القدم اللي صلحناهم، surtout les ergos القدم اللي صلحناهم فما فيهم برشا فيشات مبدل. او نحن باش نبعثوا لهم ال moniteur، نبعثوهم لهم ال moniteur تبرقه ما نعرفش تبرقه كيفاش نبعثوا لهم، غدوه لازمنا نكلموه نقول له كيفاش نبعثوا له، جربه معروفة كيفاش نبعثوا، قال ال moyen باش نبعثوه. سوسة باش يجي يهز قرقنا مش باش يشارك، donc كان جربه بركة باش نبعثوا له قرقنا وهو يجربوا ويقولوا لنا يكلمونا يقولنا qu'est-ce qu'il en est. لا انا في شاتي مريقلين سي فيصل normalement الجويدين هذوكم اللي احكي عليهم. هم ميساش اذا كان ينجموا يصوروهم ويبعثوهم نشوفوهم نعرفوهم يركبوا ولا يصوروا لنا ويقولوا لنا. رامي عبد القادر تسمع الوليد نتاع بن عبد القادر l'entraîneur نتاع اي مكرم يبعث لنا يصورنا. شات مريقله بالنسبة راهو للكلوبات نتاعنا، فيش مريقله راهو فيش jack جويده معناتها. يا بي اي متاكد. وسفيان oui سي فيصل غدوه نجربها مع ال PM 5 نتاعي برافو عليك، برافو عليك. اي عندي واحدة نجربها مرة واحدة وانا très bien très bien très bien. بالنسبة للواحد transport تشوف ثم شكون louage ولا حاجة نكلمه ويجيبهم. نبعثوها ال louage نشوف مع غدوه نكونتاكتيه. تكلم louage يجي يهزها من عندنا. اي نكلمه ونشوف معاه وان شاء الله نلقوا حل. يجي لل cité olympique المرة الاخرى يهزهم ولا كيفاش نعمل؟ تو نشوف ليق الامور كله عايش خويا. بربي ثم remarque ظريفة، يظل لي ثم des adaptateurs معناها من ال fiche الخشينه الجويده ممكن معناها موجودين في ال marché، تصور موجودين كما عند سوميتيل ولا عند سوميتيل وين في جربه. شكون اللي باش ياخذها هذوما لازم معناها كان باش نبعثوا moniteur وثم مشكلة نشوف هنا في تونس، نشوف السوميتيل عندي اشي les fiches هذوما les adaptateurs هذوما ومع كل واحدة moniteur نبعثوا في. توا نحن عندنا انيس، توا عندنا عبد الله قال لك اموري واضحة. هكا هو ما قال امور واضحة فهمتني. مكرم قال عادة برقه باش يثبت، سفيان باش يثبت، قال غدوه يجرب ويقول لنا d'accord. Bon, est-ce que vous avez d'autres questions؟ نستقيك ولا حاجة؟ بالله حاجة أخرى سي فيصل. ادخل. Allez-y. Allez-y حسن. بالله أنا مش نكمل على كلام سي نصر الدين. بالنسبة للملف الانخراط عندنا زوج نوادي كانت برقة وال militaire اللي جابونا ملف الانخراط، بقية النوادي راهي ما جابتش. ما عادش احنا كيفاش مش يكون ما نجموش احنا نعملوا l'essentiel واحنا النوادي بخلاف زوج نوادي راهي مش جابت. ناقص الاوراق ولا ناقص شنو ناقص؟ لا ما جابوش ملف كامل جملة، ملف الانخراط ما جاش. لا لا لاك لا حتى حد. لا فما كانت برقة وال militaire. شنو الحل تو؟ ها؟ Moi je pense que كان يبعثونا un écrit يقولوا لنا ils s'engagent باش يبعثوا لنا الاوقات نجم حتى numérique، حتى numérique par mail يتبعثوا من بعد يبعثوهم لنا numérique كلهم. بالنسبة للفلوس فيهم رئيس النادي يبعثوا لنا بعد عندنا ال document numérique يبعثوهم لنا. وبالنسبة للفلوس يعمل ورقة يقول je m'engage باش ندفع معناها في شهر مارس ولا في شهر في اخر. بالنسبة للفلوس كان فما الفلوس نتاع l'essentiel وفلوس الانخراط، لكن كان نجم يعملهم مع بعضهم في نفس التعامل. l'essentiel والواحد كان ما عندوش les moyens تو يبعث لنا un engagement un écrit il s'engage كرئيس جامع كرئيس جمعية اللي باش يخلص مثال خلال شهر مارس ولا حاجة كان ما يسالش في مفتتح شهر مارس يبعث لنا الاوراق numériques. يكون عندنا جربه هكا جربه لا جربه سي الو oui احنا juste جيسي ليس نخلوهم له يهزهم معك العادة. ما تنجمش تصورهم ليه الاوراق نتاع ال engagement. لا نحكي على ال paiement، الاوراق نحضروهم ان شاء الله. اي خويا الاوراق صورهم واكتب ورقة، اكتب لنا ورقة في الايميل يكتبها رئيس الجامعة، ايميل يكتبه لنا رئيس الجمعية، ايميل يبعث ايميل ما يسالش مش لازم lettre، يكتب الايميل يقول راهو je m'engage sur l'honneur باش ندفع les frais de licence d'affiliation au début du mois de mars ولا dans la première semaine du mois de mars par exemple. هما هي l'affiliation نتاعنا ما ديما 100 دينار ولا 100 دينار 100 دينار. كان نسيت انا قداش l'affiliation فات. Donc بربي بالنسبة l'affiliation اللي ما تنجمش تكون هكايا مفهوم الناس الكل. كلم رياض فكر لا التليفون نتاعك مع الكيات وجماعه الكيات راهم داخلين في الحيط على الاخر، فهمتني؟ داخلين رياض هذا هذاك علاش انا حبيت صابر اي كلموني هما مش تليفوني مش كلموني حكيت مع ال fédération معناتها خاطر ال chef de jury مع مشاكل donc علي انا صاحب علي donc تولي مانيش انا اللي حالل، مانيش انا اللي حالل ما حبش يجي هكذا والله لقيته هذا تولي اذا كان معناتها خرخنا. يا صابر هاي باهي c'est bon سكر تسريب. ما عرفتش شنو اللي باع حاجة هو توا. هو ولا وحتى لنا حيز خويا سكرنا الواحد نتاعك. Allez-y شكون؟ Oui امين. به حاجتين في ال groupe واتساب وقتاش نعملوه؟ انت تعمل ال groupe واتساب؟ نعمل groupe واتساب ان شاء الله. به وعلى ال compétition entre ال kayak وال aviron، يعني تو مثلا ال compétition تاع الكاياك نهار الاحد وكيف كيف ال compétition تاع l'aviron، نحن en tant que club ماهيش ما تساعدناش الحكاية هذه. Donc كيفاش نعملوا الكاياك ولا شنو؟ انا compétition ما عادش نجم نوخرها. ليه اما يعني من هنا فصاعدا كيفاش فما متفاهمين؟ احنا لا ما نقول لهم يبعثوا لي ال calendrier نتاعهم باش المرة الجاية نبدلها. صحيح كلامك صحيح. Je l'ai pas vu le calendrier تنحاها c'est vrai. خاطر هي كانت نطلب مع سي تكروني باهي d'accord ال président تاع ال fédération. Non retardé فهمت. اي d'accord c'est une bonne remarque. Je vais les appeler. هو راهو il faut le dire que نحن وخرنا بجمعه، احنا جينا فوق الوحدة نتاعهم. انا هربت le maximum من الكوفيد ومن التعليمات نتاع الوزارة. Donc جيت على le 14 normalement. زدت وخرت خير بجمعه اخرى. كي نوخر جمعه اخرى نجي مع ال championnat du monde خويا. وعندنا les athlètes نتاعنا باش يشاركوا في ال championnat du monde. اي ما خاطر اي كي نوخر جمعه اخرى ما championnat du monde وعندك le 23 حتى juste فيصل علمهم وكهو باش هما لا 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 نقعدوا مع بعضنا، نقعدوا مع بعضنا ونصلحوا الوحدة دي امور. نقعد مع DTN نتاع ال kayak ils sont très gentils هما وال président نتفاهموا معاهم، ما عندنا حتى مشكلة معاهم، متفاهمين بالكدا on travaille en collaboration. نشوفوها ونصلحوها في les journées الجايين ان شاء الله. ناخذ من عندهم ال calendrier ونقول لهم اذا كان تبدلوا قولوا لنا نبداو organiser. صحيح كلامك صحيح. Je rappelle بربي اش قال سي سليم بوبكر فيما يخص لا اله الا الله محمد رسول الله، فيما يخص اللي في تونس اسمه في تونس واللي جايين l'assemblée نهار السبت هذايا ان شاء الله 10 في ال maison de fédération اللوطه، فك الصاله الكبيرة هذيك في ال maison de fédération بحذاك ال buvette، فما صاله كبيرة اللوطه. حاولوا باش يجيو en force حتى les athlètes des équipes nationales ils vont venir، donc باش تبدا الصاله مليانة. هذا هو. Je pense que j'ai terminé. ما نعرفش معناش des membres في بيرو معنا كان bon سمير كريم ما تكلمش، ماذا بينا يقول كليمه، وماذا بينا membre fédéral مريم برقيقه تقول كليمه وكاو. مريم مريم برقيقه مشات رقدت ولا شنو؟ مريم شعر خط مازلنا ما تعشيش يا سي فيصل. راه جوع ترى ما تعشى. انا خويا تعشيت، نتعشى 6 نتاع العشية يعني. عليك ان شاء الله، ان شاء الله تتعدى باهيه journée باهيه، وان شاء الله ما يصيروش حد des imprévus كهو. ان شاء الله bon courage. نحن راهو انت c'est bien de l'avoir dit حكاية l'imprévu. راهو عندنا deux plateformes، ال plateforme هذه ال numérique اللي باش تخدم en parallèle عمر باش يخدم direct على ال plateforme تاعنا العادية. علاش فهمتوني ولا؟ نمدوا له ال résultat وتخرج ال résultat مش نتاع ال concept، ال résultat نتاعنا نحن هي l'officiel اللي تجيكم. فهمتوني ولا؟ معناها باش تخرج لكم كيما العادة ال résultat في ال papier نتاعنا نتاع ال fédération. Donc deux résultats مع بعضهم. OK سي سمير كريم. تسمعوا فيا؟ تقول لهم انتخبوني، باش تقول لهم انتخبوني ليش؟ والله صراحة compétition يتعداو باهين. بالنسبة لتو كنت نسمع في toutes les discussions، bon لاحظت حاجة بالنسبة لل clubs اللي عندهم ما عندهمش برشا ergomètres، نتصور كيما جربه ولا كيف قال عنده 40 participants، ان شاء الله معناتها نجموا نبعثوا لهم ergomètres مع نيس، و bonne chance à tout le monde. Merci. Juste une remarque سي فيصل في الاخر على الحكاية اللي قالها سمير. Les clubs اللي عندهم 2 ولا 3 ergomètres il faut prendre en compte في start list من الاول، معناها في course cadets فيها 2 ولا 3 هكا. لا لا on va remplir, on va faire la répartition. ابعثوا لنا كان les engagements dans les règles de l'art ولا عمار صحاح، خاطر راهو تعدينا العام 21. ابعثوا لنا les engagements dans les règles de l'art باش ما نقعدوش نبدلوا. هي ال course ما تنجم تكون كان individuelle، ال plateforme ما تخدم كان بال individuel، ما عندناش par équipe، ونحن نصبروا وكاو. Bon si on est obligé de mettre معناها course نتاع cadets مع واحد اخر نعملوها ونخرجوا الوقت من بعد باش نعديهم فيسا فيسا. فهمتوني ولا؟ معناها كي يبدا عندك cadets نجم نحطوه مع minimes، معناها اذا كان les mêmes distances باش نربحوا الوقت، باش الناس الكل باش ما نقعدوش نهار كامل غادي. وديما اذا كان ما مشاش ال système نعملوا ال manuel وتبعثونا بالواتساب للواحد ويخرج ال résultat، ومن بعد على الفيسبوك نحطوا résultat définitif، وكان ثم تصليح نعاودوا نصلحوا، ما ثم حتى مشكل. الشهيد ما تخرج الا ما تبدا confirmée من عند الناس الكل. نهار الاثنين تخرج الشهيد ان شاء الله، و l'envoi نتاع الفلوس في au cours de la semaine ان شاء الله، d'accord نتاع les primes نتاع الناس الكل باش تاخذوا les primes نتاعهم. Est-ce que vous avez d'autres choses à ajouter؟ بالله حاجة اخرى، احنا والله ما عادش الدنيا نكون ماهيش حاضره معانا. على حكاية ال côté médical، خاطر العادة احنا كي ننظموا احنا ال fédération نكلموا احنا الحماية المدنية ونجيبوا طبيب وفرملي والاكسجين وكل شيء، خاطر ديما ال course نتاع ال ergomètre تعب، surtout les athlètes تعبهم برشا، مش كيما في الماء. نعرفش تو احنا في ال lac ان شاء الله ناخذوا احتياطاتنا. بالنسبة للنوادي اللي بعد زاد كيف كيف باش ياخذوا ال côté هذا بعين الاعتبار، باش هما مع les athlètes نتاعهم اذا داخل athlète ولا حاجة شي نجموا يوفروهم. ينجموا يراسلوا حماية مدنية باش تجيهم، ونحبونا نراسلوا نحن، هما يلزمهم يراسلوا. اي هو نادي خاطر غاديك جهويا مش يكون، فهمت، لازم هما يراسلوا الحماية باش تنظم على الاقل الحماية بين اللي. انا la fédération s'engage بالنسبة لل clubs هذوما، اذا كان ثم paiement تاع الحماية المدنية وال paiement تاع الطبيب نخلصوه ال fédération. OK، كلموا الحماية المدنية، خاطر الحماية المدنية ما تخرجش بلاش، ابعثوا لهم مراسله هاكا النوادي كل، جربه، سوسة، جربه وسوسه وتبرقه، ابعثوا اخويا مراسله من توا، قول لهم عندنا championnat هكا وهكا، تحبوا نبعثوا لكم احنا ال programme، وقول له الحماية المدنية يجيكم وباش يخلصوا، تخلصوا تاخذوا لنا ال reçu نخلصوا نحن، والطبيب كي تجيبوه جيبوا طبيب يخدم نهار كامل ونخلصوه. واضحة؟ الكلام هذا قاعد يتسجل راهو malheureusement، ما نجمش نقول على العكس. OK، à la fin pour ne pas oublier تو نسجل الوحدة هذه نحطها على اليوتيوب نتاع ال fédération، d'accord؟ ال réunion هذه تلقاوها على اليوتيوب نتاع ال fédération d'ici 2 jours ان شاء الله. نبعث لكم ال lien تو نصر الدين s'occupe de ça. OK. Oui, merci. Donc, on a terminé avec la sécurité et merci beaucoup, Hassan. C'est très un point معناها pertinent. Merci beaucoup. Donc, بعثوا لنا ونخلصوهم، ما ثم حتى مشكل. OK. Merci à tout le monde. Merci aux arbitres. Merci à Inès. À tous qui étaient présents avec nous. ما ثم حد داخل يحب يدخل معنا في ال réunion هذا اللي خرج. شكري بن ميلاد خرج ورجع. لازم شيء هذاك ما ينجمش روحه. شكري مشيت تاكل. Donc allez, on vous dit bonne soirée. Merci d'avoir consacré tout ce temps avec nous. قعدنا ساعة و16 دقيقة مع بعضنا، c'était une bonne réunion. والمرة الجاية نكملوا في ال plateforme هذايا، كان les réunions مع les clubs بربي. بالنسبة je profite de l'occasion باش نبعثوا لكم ان شاء الله الجمعة الجاية بعد ما نكملوا l'assemblée، on va attaquer des réunions مع les clubs pour les contrats و les contrats مع les entraîneurs. Bien sûr يبداو من janvier، ne vous inquiétez pas، نبداو من جانفي ان شاء الله. OK، احنا ماشيين. على خير. Voilà. على خير، على خير، على خير، على خير نسكر. على خير، bon courage. على خير، على خير، bonne chance، على خير نسكر. على خير، على خير، على خير، على خير. Oui.